هاي جايز، مرحبا أهلا وسهلا فيكم بقناة اليوتيوب تعلم إنجليزية مع حياة. فاليوم نحن بنشيكم كيف تتعلم الإنجليزي من خلال القراية. وأنا وبابا شفنا هذا قصة بالBBC حقيقية، وراح نقول لكم إياها بالعربي وبعدين بالإنجليزي. فخلينا نبلش. اوكي، مرحبا، السلام عليكم. اليوم رح نفرجيكم بشكل عملي كيف بتقدر تعتمد على نفسك مشان تتعلم بنفسك، يعني السيلف ستدي. والطريقة اليوم هي رح نعرض قصة من الBBC، طبعا قصة حقيقية. رح أنا أشرحها بالعربي شو صار حتى تفهموا الكونتكست، بعدين هي رح تقراها بصوتها من الBBC. القصة شو هي بشكل مختصر؟ إنه في عائلة كان عندهم قط عمره تقريبا 16 سنة، هيك شيء. أي فهذا القط ضاع، يعني he went missing، ضاع. بعد كم يوم، بعد يمكن أسبوع، هذا الأب شاف قط ميت، يعني بيشبهه للقط اللي كان عنده لدرجة كبيرة. He was identical يعني طبق الأصل. ففكروا هذا القط نفسه اللي إلون، فزعلوا عليه كتير، فراحوا عملوا له مثل cremation. الكريميشن اللي هو حرق الجثة، بعدين بياخدوا الرماد القاش ومشان يبقى عندهم للذكرى. مثل ما هذا الشيء بيصير بالهند بيصير كتير. فهلا بعد ما أخذنا فكرة عن القصة، راح هيا تقرأ القصة من الBBC ونركز على اللفظ ونركز على بعض الكلمات من خلال السياق. أوكي؟ رح نقرأ القصة أنا وبابا بالBBC، وبابا رح يحط لكم الرابط إذا بدكم تقروها بالديسكريبشن بوكس. فخلينا نبلش. A family got a shock when their pet cat, which they thought they had cremated, turned up alive and well. هون huge shock يعني صدمة كبيرة. في عنا كلمة تانية ممكن نتعلمها، had cremated. هون cremate هي الفعل، وتعني إنه يحرق الجثة، والاسم منه هو cremation. بنقولها مرة تانية مع هيا. cremated cremation. Okay, cremation. Frankie, a 16-year-old tabby cat, went missing from his home in Warrington, Cheshire, on 19th of May. Days later, owner Rachel Fitzsimmons saw a similar-looking dead cat on the M6 motorway in Highways, England. Staff gave it to the family to be cremated. When Frankie reappeared, Mrs. Fitzsimmons' son, Remy, 7, declared, "It's a miracle. We thought he had died." اوكي، هون في عنا كلمة ممكن نتعلمها، هي declared يعني أعلن أو صرح. It's a miracle معناته معجزة. بنقولها مرة تانية مع هيا. miracle. فهلا مثل ما شفنا عن طريق يعني صفحة واحدة من الBBC قدرنا نتعلم كلمات جديدة، كونتكست جديد، structures جديد. فكمان قدرنا إنه نضحك ونزعل بنفس الوقت. اوكي، فهذا الطريقة إنه نشجعكم إنه دوما تحاولوا تتعلموا عن طريق القراءة. تفضلي. So by just reading one page on the BBC, we have learned so many new words, context, and it's in a fun way, and it's sad, but at the same time it's funny. So yeah, that's really. فمو شرط انت تتبع الBBC، في ألف يعني قناة. اي قناة بتحسها او اي تطبيق بتحسه انه انت مناسب لك، حمله على موبايلك. صدقوني انتو هذا الجيل كتير محظوظين، لانه انا بسنة 2000 ما كان عندي لا كمبيوتر ولا موبايل ولا سمارت فون ولا واي فاي ولا انترنت، فكنا كتير نتعذب حتى نلاقي قصص. هيا طلع على الكاميرا بليز. اوكي، كنا كتير نتعذب حتى نلاقي قصص. فهالمرة فانتو عن جد محظوظين. حاولوا تستغلوا هذه الاشياء، هالتكنولوجيا الموجودة عنا. شكرا. يلا وينهم باي. Okay, thank you for watching. Bye. Don't forget to like, subscribe, and share this video, and comment down below with all the words that we learned today. Bye.